اخر الليل هيك سناك، شغله هيك على السريع. من منتجات اليوم عليهم عرض هلا عمي، تاخذ اليوم تدخل بالسحبه. 17 Pro Max. 17 Pro Max فقط عند العطار. يحيى رمضان، جيب البندوره الذهب اليوم، ناخذ شوي. ها هلا عملت وحده تقتلني هاي، تخيل الله شو طلعت طيبه. بناخذ دبس فليفله اليوم. شو بناخذ كمان؟ زيت الزيتون اليوم. بسم الله الرحمن الرحيم. شوية كمون. وين بتروح؟ الا روح اسرحي على السخانة. لا تلقحي هون. وكله ادعوا لي. هلا شكل ثاني كمان بناخذ بندورة ليو، دبس فليفلي ليو. هلا شو بنحط؟ نعناع. دخيل الله، هاي اطيب الاكلات، سريعة وسهلة وما بدها شيء، على الغاز على هذا اللي بدك اياه. يعني عندك جميع الحلول. على السخانة. شوفوا كل هالجمال. دخيل الله، دخيل الله. شو؟ نعناع. دخيل الله. خيو مسابقة برعاية اليوم، مسابقة برعاية اليوم، برعاية اليوم. تاخذ من جهاز ليو تدخل بالسحبة على iPhone Pro Max. صوروا استنى. اربح مع ليو، ادخل السحب للفوز ب 17 Pro Max. هاي منتجات ليو كاملة. ذرة، مربى تين، مربى مشمش، مربى كرز، مربى كل مربيات، فطر، زيت زيتون، ورق عنب، تونة، جميع انواعها واشكالها، زيت زيتون كيلو صغير وقمص صغير. هاي تونة شقفة وحدة. كمان كمان البلور، دبس بندورة، دبس فليفلة، فطر. عمي تشكيلة كاملة. تاخذ من جهاز ليو وتدخل بالسحبة. شو معاه؟ على الأول. يا حلوة من زارنا. 13 11 2025.